السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي باي صغية، وكيف العادة كنتمنى تكونوا في أحسن الأحوال وعواشركم مبروكة تدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما كتمناو. اليوم غنقدم لكم تمر معمر بعقدة اللوز ومزيين بالقرقعة. هاد التمر اللي معروف علينا كنقدموه في جميع المناسبات والأفراح ديالنا، وممكن نقدموه في اي اعراض احنا عارضين شي ناس فكنستقبلوهم بالحليب والتمر معمر. وحتى في رمضان ممكن نقدموه هذه الطريقه، كتجي زوينه وكياكلوها الكبير والصغير. كيف ما كتشوفوا هادو هما المكونات اللي حنا نحتاجو ليهم. غنحتاجو للتمر اي نوعيه، انا اخترت هاد النوعيه هذه اللي يمكن لي نعمرها. غنحتاجو لا بودر داموند او غبرة اللوز او مسحوق اللوز، انا كنشريها هكا. وممكن اللي ما كيتوفرش عليها يستعمل عقدة اللوز العادية، يعني اللوز اللي كنسلقوه كنقيوه وكنشفوه وكنطحنوه من بعد. غنحتاجو المسكة الحرة، 2 إلى 4 معالق قرفة، 2 معلقات كبار زبدة، و4 المعالق كبار سنيدة. كمية من القرقاع للتزيين، الماء زهر باش نخوضوا هاد الخليط، والى ملون لنلونوا به العقده. انا اختاريت اللون الاخضر لان هاد التمر هو اللي وجدت في حفل الختان، فاختاريت اللون الاخضر باش يجيني مع لو تيم ديال الحفل. غناخد اون بول وغنكب فيها مسحوق اللوز، وغنشد المسكه الحره وغنضيف ليها القليل من السكر سنيده وغنطحنها في الطحانه، ومن بعد نضيفها على الخليط. وكنزيد السكر سنيده، 4 المعالق كبار سكر سنيده، وكيبقى على حسب الذوق. ثم غنزيد عليهم القرفه، ما بين 2 إلى 4 المعالق صغار القرفه، ونضيف لهم 2 معالق كبار الزبده، وغنحرك هاد المكونات مزيان. من بعد كنضيف الماء زهر باش تخلط هاد النواشف وتولي عجينه رطبه. كنضيف الماء زهر عيني ميزاني، ما غاديش نرد العجينه جاريه بزاف، انما غير واحد شويه. فانا غنشد هاد الخليط وغنحطو في العجانه يدور واحد شويه باش تجانس جميع المكونات. وهذا هو الشكل ديال عقده اللوز اللي ممكن نستعملوها هكا بلا ملونات. وغنزيدها واحد ساشي سكر فاني باش تعطيها واحد النسمه زوينه. وفي الاخير غادي نضيف الملون الاخضر، لانه هذا التمر المعمر انا قدمته في حفل ختان ياسر، فاختاريت اللون الاخضر اللي يجيني مع لو تيم. نتوما ممكن تختاروا اي لون من الالوان، كاين خضر كاين حمار كاين صفار كاين عده الوان. وممكن تكتفيو بلون العقده الطبيعي، يعني لونها الاصلي، بلا ما تضيفوا له حتى شي ملون، كتجي حتى هي جميله. غنبقى نضيف الملون شويه بشويه مع تخليط العجين مزيان باش اللون يتجانس مع العجينه كامله، وحتى نحصل على اللون اللي انا باغيه. ما كنجيوش نكبوا هذاك الملون كامل، المهم كنبقاو خدامين شويه بشويه حتى نحصلوا على اللون المطلوب. مين كنحصل على اللون اللي انا باغيه، كنعمل هاد العقده على شكل حريبلات كيف ما كتشوفوا في الصوره. كناخد التمر وكنشد واحد الزيف يكون نقي، وكنفزقو شويه بالماء، وكنمسح هذا التمر كامل من برا من الغبره، وكنقطعو في النص وكنحيد له العظم. من سالي الكميه كامله اللي عندي،
كنشد واحد الزيف يكون نقي وواحد زلافه صغيره كندير فيها مزهر، وكنبقى نغطس هذاك الثوب في هذاك المزهر ونمسح التمر من الداخل بالمزهر. هانتوما كيف ما كتشوفوا في الصوره كنبقى هكا خدامه التمر كامل كله كنمسحو بمزهر من الداخل حتى تنسالي الكميه كامله، عاد كنمر للتعمار ديالو بالعقده. الطريقه ديال التعمار سهله. كناخد هادوك لي باطوني او الحريبلات ديال العقده اللوز وكنعمرهم في وسط التمر، كنحاول نقادو باش تجي شويه مقببه وعامره وباينه. كنكون وجدت واحد الطبسيل فيه سكر سنيده من السم بان ساشي سكر فاني، وكنمرر هذاك الوجه ديال العقده في هذيك سنيده وكنضفها من الجناب باش ما يبقاش السنيده باينه في الجناب، وكنزينها بالقرقاعه. كنبقى بهذه الطريقه حتى تنسالي الكميه كامله اللي عندي. هذا هو الشكل النهائي للتمر المعمر. انا قدمته بهذه الطريقه. ممكن نتوما تقدموه مزين باللوز مهرمش، او ممكن تغطسوا نص تاع التمره في الشوكولا بان ماري. ممكن تخليوها حتى هكاك يعني بلا لوز بلا حتى شي حاجه، كيبقى الاختيار على حساب شنو متواجد عندكم وعلى حساب الناس اللي تقدموا ليهم. واش الناس ما عندهمش مشكل انهم ياكلوا الحلاوه بزاف، لحقاش كاينين الناس اللي مرضين، فكنحاولوا نقصوا من الحلاوه باش ياكلوها جميع الناس. وبما اننا داخلين على شهر رمضان الكريم اللي يدخلوا علينا ربي بالصحه والسلامه، فكنستهلكوا التمر بكثره في هذا الشهر. فلا بأس به لو خدينا واحد الكمية من التمر وعمرناها وحطيناها في لاطابل. اولا كيعطي جمالية زوينة في طابلة الفطور، ثانيا كتجي كيشهي يعني كيعطيك واحد الشهية وكيفتح لك الشهية تاكلو، وكنستافد من جميع الفيتامينات والفوائد اللي كاينه في التمر وفوائد القرقاع وفوائد اللوز. يعني بهذا كنكون استفدت من جميع الفيتامينات دقه واحده. وحتى الناس اللي ما كياكلوش التمر، اللي انا وحده منهم، يعني الا كليت كناكل وحده، فبهذه الطريقه هذه ممكن ناكل جوج واكثر. وفي الختام كنقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، ولا لقينا في شي فيديو اخر بحول الله.